أنا جلال مدبولي المسيطر، أكتب وصياتي من هنا من كندا بأن تؤول ثروتي إلى زوجتي الدكتورة سميحة جاهين السويسي. روحي أنت وسامح وسماح لأمي، خدوا منها الأوراق. في مصر حد الشجر يضربني يا فوقية. يا لهوي، قلت ولا ما قلتش؟ انت عراف كبير قوي. اسم الله على ابوك اللي كان بيعدي من تحت الطبليه واقف. انا مش حاسه ان ده بيتنا. الله، مش حاسه ايه؟ هو حب جديد. هي مام جو، ابعتي لي حسين بسرعه. عمر هندسه، واتس ذا مينينج اوف مولتي؟ مشهور فين يعني؟ الشارع اللي ورانا على طول. افيك بليزي يعني ايه يا عم؟ بعدين بقى هبقى اديكم محاضره في الشبحانه. قرب بقى، تقرب لحد من ولادي عشان افتح نافوخك. يا ريتني سمعت كلامك ياما. اطلع يا هندسه. احب المحلسه. ابيل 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 بيب كده. هو حته كده. ايه تاكسي؟ اتفضلي اركبي حضرتك. في ريحه بومبيزا. ده دي فوقيزه. انا عايزك تنزل على الكورنيش دلوقتي تبص على الواد بوي. الحكومه كده هتمسكني. والله ما هتضيعوا مني. ما تعملهمش على انهم اطفال عشان انا مش نوني. لا انت راجل وسيد الرجاله. مش هنفوسوا بول. ده انا مغرب يا حلوتها. ده انا هتش دماغي. مش معايا فلوس. ما في سماح في كندا؟ في واي فاي ولا انترنت؟ متاجين ان شاء الله ابو شنب. جين صرصار بليز مام شرب.